يا مساء السعادة الكل متابعينا على هاي الأجواء الحلوة. طبعا شتاء والجو بارد، فقلنا نسوي سمك ما شاء الله، واحمد الله واشكره صراحة متابعينا لأن الأولاد قاموا يحبونه. فهاي النوعية مالت السمك مثل ما قاعد تشوفون، قاعد قصصتها ونظفتها، صارت جاهزة وملحناها. سوينا متابعينا، طبعا سويتها فيديو قصير لأنه دائما أني أطبخ السمك وأنتم تشوفونه. هنا سلقت التمن، طبعا التمن من سلقته حمست شعرية وكشمش، بهارات سمك خليتهن جوا، والكركم طبعا متابعينا. وجبت التمن السلق خليته فوق الحشوة، ومثل ما قاعد تشوفون قلبنا. صلوات على محمد وآل بيت محمد. اجيناكم شوفونا صبينا الدقوس، صار رهيب متابعين. سويته حار هالمرة، شوفونا التقلاش شلونها spicy، رهيب جدا. سهمكم فعلا العافية متابعين، لا تنسونا من ال like والاشتراك وتفعيل الجرس حبايبنا.